احمد البياتي الضلع يلي ما بينشلع. احمد البياتي روحي يا روحي انت الصوت والله من بعدك يا الله يسمع لك. تشوفوه مع احمد البياتي حبيت هذا الشخص كتير كتير, وهي الانسان خلوق كتير كتير وحباب وبنفس الوقت محترف. ده كان زمان. هل يجي مرة طوب استقلع مرة طوب استقلع بس الكل شعب العراق الصوت مزن حواليه يا مرة لطوب السكين اللي حواليك كل اللي حواليك عايز على راسك على راس داشك أنا أبوك يا أبو شرفك يا أبو أهلا والله أنا أبوك يا أبو شرفك زين يا داش يا كم من 16 كم ماني حامل إسلام والله العظيم لا أنت لا ربعك.